في حوض الله ورعايته مشاهدينا الكرام ينطلق هذا الشوط الذي يحمل ايضا فئة القعدان 25 مشارك من التحديات والمنافسة. نسير مع البداية الوسمي محمد بن عبد الله بن الدود الحرسوسي. المركز الثاني يتواجد شاهين مطر بن حمد بن مصلح الأحبابي. أما المركز الثالث هناك التواجد من شاهين مبارك بن سيف بن ساري على المركز الثالث. أما المركز الرابع رابع المراكز يتواجد مشاهدينا الكرام اللي هو شاهين ناصر بن عبد الله بن قصاب الهاجري على المركز الرابع. والمركز الخامس خامس المراكز مشاهدينا الكرام شاهين حمد بن علي بن سالم بوظفيره. بينما التواجد هناك والحضور في المساري والتحديات. نعود مع مقدمة الشوط مع المركز الأول مع البداية مع الصدارة مع التقدم الأول مع المركز الأول. بدأ يسيطر على مقدمة الشوط وعلى البداية. الله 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 شاهين مطر بن حمد بن مصلح الأحبابي المسيطر بناموس هذا الشوط، المسيطر على القيادة والبداية بالمركز الأول بالفعل. شاهين مطر بن حمد بن مصلح الأحبابي مسيطرا على القيادة مسيطرا على البداية وعلى المركز الأول. المركز الثاني هناك شعار بن مصلح شعار سعيد بن مصلح. ولكن نعود وأنا هني سيد مطر بن حمد بن مصلح الأحبابي. والنقطة الثانية والعصافة الابطان شكرا ابو حمد تهانينا والناموس. المركز الثاني سيد عبد الله بن سعيد بن مصلح. المركز الثالث لسيد محمد بن عبد الله بن الدوده. المركز الرابع لسيد حمد بن علي بوظفيره. دقيقتين 15 ثانيه هو التوقيت. تهانينا والناموس للفايزين.